شنو ال C4؟ لو اي حيل. ايه خلينا باليمنى ننقسم. هذا قطار يشتغل، بس خل استكشف هنا شكو. من فوق. لا هشيلك وتصعد وروح تحت. دور هنا. انزل انزل منه. شنو هالقمزة هاي؟ افتح لي اياها الباب. ها شنو؟ لا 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 لا. بس الباب؟ I got attacked as soon as I dropped in. Keep your guard up. طبعا راح ترفس. انا بعدين هو فتحها بهدوء. اكو صوت. هسه صارت شوية رعب. نفس ال FBI. جو من ورا من ورا مشان هذا شكلة يمي. دا اشوفهم. كل شوي تحول يسعى مرتين. خاف تدوس الجير بالغلط. لا لا هي اسراوية شخصية. بس دقيقة دقيقة مو والله فشق ما ظل. الله شوف هالخريطة. Subway map Tall Oaks Station. اذا اشوف هاي الدائرة الزرقاء اقول لي حتى نفلشها. ها شنو صار لك؟ ما على الصندوق. كم C4 طلعت لي يعني جاي نشيد. نستخدمها هني احتاجها. بالله انا معاك. شنو هذا؟ راح تموت احسها. افتح افتح بسرعة افتح. راح تموت. رأسا فتحتها. خلاص ذبحتنا. ها شنو؟ ما عاد داخل صرت تحكين؟ ها شنو؟ غبية. ترى ماكو هيج. ابلعوا، الكل تبلع حتى التهمة بلعي. بعد عندي C4 بعد لا بعد. يتفل هذا يتفل. قنص واطلق. يلا هم غيري اكو واحد يتفل انتبه. اي هذا، اي والله اتفل عليه. وذاك ذاك التفل. شبيه جت مثل زمان. جانا واحد يركض. مش منك. اكو ناس ورانا ترى. And his name is John Cena. ما مات. Good, you made it. You can reach the street level from there. What are conditions like? اعصابك اعصابك. عبر منا عبر منا. Much of a stretch. قنبلة اكو. كل ساعة عبر منا وراح من هناك. جيدة يعني. لا لا حلوة صراحة. حلوة. You two will have to cross that part of town to get to the cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble. اويلي. اوف. شنو هذا؟ شنو؟ الله الله الله. الله اكبر. افلت افلت افلت. تجاوز الكل باخلاقك. لا لا راح اموت. هذول الناس السيارة. بس تعال. هذا شنو هذا الزمالة؟ شنو هذه؟ ركض ركض. ايش يصير بالدنيا؟ اي اي هذا كماشني. عبر. شنو ما اقدر اسوي؟ هاي مو ذكرك بالبداية؟ هذه؟ A bad case of deja vu. Deja vu. رشاش بيدو. تعال تعال اتجاوزهم مشاري، ما يخلصون ما يخلصون. ما الرشاش خاف نقدر ناخذه. رشاش ورا مدرع هذاك. ويلي. صعد فوق اكو شغلة نسويها. وين نروح؟ اكو واحد قاعد يرمينا. منو دا يطلق؟ ها شنو ذولي؟ ها شنو؟ اقول لك رشاش. متت انت؟ لا. زومبي شايل سلاح. ايه. انكتلي؟ نزلت انا نزلت، وينك انت؟ ما اعتقد ناخذ لنا مسدس. يلا عوفه خليه يولي. عندي 6 طلقات بس خلص. شو منا منك؟ والله الطلاق ذا ايش كثر عندك؟ ما ادري. 6 انا بس. عن كل سينما. Checkpoint صار. Didn't you hear me say we have to hurry? 44 طلقة، اقدر اشمل لك؟ ستة بس ستة عندي. اقدر اشمل لك؟ والله ما اقدر، يعني كل هالفيكات شيل، اضغط مثلث. والتطور ما تقدر تشمل سلاح. اضغط مثلث. اي، دايس. وعلى الطلقة شوفك وتقدر لا. discard يعني شنو؟ امسحه؟ لا، اي، اذبها. الذبة بلشي ينطيني انا شوية. اذبها، تروح مشاري، تختفي. اوقف، اي بالله، خل اجرب بس يابا. مو اذا راحت كلهن. 44 طلقة. لا، مو لا، ذا كلهن لا تنحذف، اتركه. اي، تنحذف، يمكن نطالع مال الزبالة. احنا هسه مهمتنا شنو حنا؟ هي اذا تريد نروح المكان وتحكي لي كل سلاح. القصة. اكو سلاح، اكو سلاح. وين؟ هذا. ها شنو؟ يعني من انا طبيت، يلا هو قمز. شلون نفوت؟ لازم نفتر. On the 26th of this month at 11:27 p.m. شنو ذولا؟ However, a final بس هذولا منتحرين لو شنو؟ حتى دم شي. يمكن ما منتحرين. a transmission alluding to a potential يجوز نايمين. from an organization or individual ايه. of unknown origin. Authorities are proceeding with extreme هذا خاف يقوم احسه. X. It's locked. تعال افتح. مقفولة. Find the key، هذا تعال. ال key هنا يخاف افتح. من ترجع يقوم. عنده بنية. هذا قام النايم. The Navy submarine لا دم لا شيء، هذا حلمان، بس شوفه، شفته؟ final transmission was تموت عاد. before its disappearance. A transmission alluding to a potential attack from an organization. ذاك هسه اكيد يقوم. عرفت عرفت. لا، لا، لا. عرفت، ما قلت لك؟ Shotgun. كبير، صار عندي shotgun ين انا، بس طلقات تختلف محمد. شو سووا بهذه؟ اوف اوف، لا تضيع طلقات عليهم. مش خلينا نروح. هذا جديد. جديد، انتحاري مبين. اوه، سويت لهم كلهم. تعال جرب ال shotgun بيك. هذا يصيحهم ويجوا. Like nails on a chalkboard. جوي. دير بالك ترى بظهرنا. طلقات، شوف ايش كثر ورا. شنو؟ ال shotgun شوية بطيء. شنو هاي؟ ايش صار بي؟ هذا دا يصيح. لازم نقتله قبل لا يفلت. ضيعت. اخ اخ اخ. يموت عاد، شنو؟ مات. قطعة. ابلعه. شنو القطعة تقول؟ طلعت قطعة غريبة من عند. هاي use skill points to purchase skills. منين نشتري ال skills؟ والله بس اوقف اوقف. ابحث. Skills Sentiva 6. How equip and switch skills. باش طلع لي. شنو هذا؟ اعلان. Just starting out in the game, it'll an hour and a half to get the different things that you've chosen. You through this door, it can share one way you can go green, and it's going to bring you into the next area of the game. This is actually chapter 4 right here. So you're just going to want to hit the back button, go down to end game session. Of course, you're going to want to quit the game. Hit yes. لا لا ما اريد اقوم. Save the game. So now you have 7,000 skill points, and then you're just going to want to keep redoing this over and over. So again, you go to play game, campaign, chapter select, Jake, scroll all the way down to chapter 4-3. Then you're going to want to choose whatever difficulty, whatever character. So to do this, I think early to unlock it. You ما ادري والله، يجوز لازم نطلع. لا هسه عاد بعدين نشوف شلون، خلينا نظل نكمل. اكو فوق ترى. اكو اي شفت دمجة فوق. بس هاي شلون تصير؟ ها شنو؟ ها شنو؟ ها ها تصير ما شنو كذي هذا؟ طلع لي زومبي. صار ساعة تدفع على شنو هاي؟ تنزل من هاي. تعال فتحت الباب، تعال. Leon, it's open. داخل واحد، اكو اشياء فوق ترى. شنو هاي الباب؟ ها احنا جينا منه. ايه بار هذا. ذكر انا فيلم الزومبي يشبه هذا Shaun of the Dead. هذا زرقاء. انا ايه collect super Shaun of the Dead نفس هيك البار صغير وزومبي. شايف ممكن انت؟ ما ادري. Shaun of the Dead هذا بريطاني. شو راح نساعدهم؟ Survivors, come on. We have to help. Die, you cannibal freaks! Where the hell are they coming from? Hey, motherfuckers. Eliminate all enemies. هذا قاعد يصيح هذا فوق. جاهز ال C4، جاهز ال C4. اقتل هذا اللي يصيح. اوف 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 اندعمت. هاي شنو معودين؟ الله اكبر، متت متت، ما ادري ايش صار والله، ما اعرف. دعمتني سيارة. شاحنة دعمتني. هذا قام يصيح، انا وقفت، كانت تجي سيارة بسرعة تدعمني. حشم القنبلة، حشم القنبلة، ما يحتاج، لا تطلق. Survivors, come on. We have to help them. لا، حطيت لي فورة بلقى يا ابو. ما يخالف، ما يخالف، هسه يجون. شنو انت طلعت بال cutscene؟ Already I'm in a shootout. راح تجي السيارة، راح تجي السيارة. بس مو علي، مو علي، متت. هاي لا، ترى ماكو هيج، ماكو هيج يا اخي، ما ادري ليش قاعد تجيني. شنو الالعاب الفقر هذه؟ استقصاد، تعال على جهتي.